السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الكرام، كل تحية وتقدير لكم. ده المنظر اللي هنعيش مع تفاصيله في هذه الدقائق وهذه اللحظات المهمة جدا للرسامين والفنانين. دول 4 ألوان منهم كل ألوان العالم، كل ألوان العالم والوجود، الألوان كلها إنما هي من هذه الألوان ال4: الأحمر والأزرق والأصفر والأبيض. تحديد المساحات سريعا، ننتهي من هذا التحديد، وتعالوا باللون البني نملأ الحرفين والشاطئين. البني زي ما احنا شايفين أحمر وأزرق وقليل من الأصفر. طبعا بني درجات، في بني فيه الأحمر، في بني فيه الزيتي شوية، في بني فيه الأصفر شوية. طبعا من هذه الألوان ال3 بتحدد اللون البني اللي معاك. عملنا أول مساحة وهنفتح اللون شوية ونرسم البني البعيد. طبعا كل ما كانت العناصر بعيدة كل ما كانت أبهت، اللون أبهت وأضعف. ننتهي تماما من الحرفين أو الشاطئين بالنسبة للنهر، هكذا بالبني وبدرجات البني اللي رأيناها. أما مساحة النهر اللي في الوسط هتتعامل بلون عبقري، لون زيتي رصاصي أو لون أخضر رصاصي بالأصفر والأزرق والأبيض، وبعد كده بالأحمر نبهت اللون كمان أحمر، كمان نسبة أحمر، لنحصل على اللون الزيتي الرصاصي الرائع ده. وطبعا الألوان دي كلها ألوان مبدئية، وسنضع عليها إن شاء الله بالتفاصيل الرائعة، تفاصيل المياه وتفاصيل الشواطئ دي. رحلة هتكون رائعة إن شاء الله ومليئة باللمسات المهمة. اللون الأخضر، ولكن ده لون أخضر ظاهر شوية، هنبهته شوية بالأبيض والأحمر لأنه بعيد جدا، وكما قلنا الألوان البعيدة بتكون باهتة بالأحمر هكذا. ونقوم بضربات، نصعد من هذه الكتلة التي وضعناها ونصعد. كلما صعدنا للأعلى كلما كانت الضربات يعني أبهت شوية وأفتح شوية هكذا، وكلها ألوان مبدئية. طبعا كتل خضرية، عندما ننتقل للكتل الخضرية الأقرب هنزود اللون شوية فتظهر هذه الدرجة رائعة في الخلفية. الدرجات القوية ده أخضر أقوى شوية في القريب، طبعا أصفر وأحمر أو أصفر وأزرق وقليل من الأحمر. 3 ألوان دول بيطلع بهم أي لون ولكن بدرجات مختلفة. وضعنا الكتلة ونفس الكلام نطلع، كلما طلعنا للطرف كلما كانت ضرباته. بتختار فرشة منتفشة قديمة بتصنع بها هذه الضربات، وبلون فاتح شوية فتحنا الأخضر شوية وندي الجزئية اللي تحت دي. وطبعا ما فيش أي تفاصيل حتى الآن، ما فيش أي تفاصيل حتى الآن. إذا كانت ضربات خفيفة كده بالألوان المضيئة. عامة العناصر البعيدة بتكون تفاصيلها أيضا ضعيفة، مش ظاهرة بشكل كبير. بنضع ليها بعض التفاصيل. وبالأخضر الفاتح وكأنها أغصان وتداخل الأغصان. أخضر أقوى شوية هنعمله هكذا بالنسبة للكتلة القريبة، الكتلة النباتية القريبة بهذا الشكل. ونأخذ من الكتلة اللي وضعناها واللي رسمناها ونطلع بالأطراف، وممكن نزود الأصفر بشكل بسيط. الأصفر والأبيض بالنسبة للأطراف العليا بتاخد إضاءة بشكل أكبر شوية، والإضاءة من جنس اللون اللي هو الأخضر بنزود بالأصفر والأبيض.
الألوان في الأقرب ظاهرة بشكل واضح نسبيا عن الألوان البعيدة اللي هي اتعملت بالألوان الباهتة. ولسه طبعا أوراق الشجرة الكبيرة اللي في المواجهة ديت هتكون أوراق قوية جدا وبلون قوي جدا، عندها تظهر جدا هذه الخلفيات اللي بنرسمها الآن، وتظهر وكأنها بعيدة، والتداخل النباتي الرائع اللي هنشوفه في ختام رحلة النهاردة ومنظر النهاردة. بعض الفروع البعيدة وأغصان وسيقان الأشجار، وباللون الأخضر الداكن نسبيا ظهرت الأغصان القريبة. هو اللون الأخضر واحد، ولكن شفت كام درجة معانا من اللون الأخضر. مرة نزود الأزرق شوية، مرة نزود الأصفر شوية، ومرة أخرى بنزود الأحمر شوية، فيدينا كل الدرجات. طبعا اللون الزيتي من الألوان المركبة اللي بنستخدم فيها 3 ألوان، الأصفر والأزرق والأحمر. تعالوا شوفوا وهنقترب من التفاصيل المهمة بالنسبة لرسم الحرف البعيد ده. منجرف زي ما احنا شايفين، بنضع الأعماق، بعض الأماكن العميقة، والأطراف العليا خالص بتاخد الإضاءة عالية بهذا الشكل، ولسه تفاصيل كتيرة بإذن الله. نضع إضاءات وظلال. وهنا بعض التأثيرات والتضاريس لهذه الجزئية البعيدة الصغيرة ولكن فيها تفاصيل كبيرة. وهنا مجموعة من الحطب والنباتات الجافة، وعشوائية الجرف، جرف النهر وشاطئ النهر المنجرف في الأعماق بلون الظل، وفي المناطق المرتفعة بلون الإضاءة، وكلها درجات من اللون البني. بنزود أبيض فقط على اللون اللي وضعناه وندي درجات، ونضع عليه بعض النباتات. طبعا هنا وضعنا ظل أصلا، وباللون الأخضر ظهرت وكأن هذه كتلة نباتية. وطبعا هنضع عليها باللون الأصفر، اللون الأخضر اللي فيه الأصفر في الأطراف. إن شاء الله هنشوف الكلام ده. ظهر معنا الشاطئ بشكل رائع. تعالوا نشوف المياه وكيفية إنشاء تفاصيل المياه الرائعة بهذا اللون المميز. طبعا شفنا لون المياه المبدئي، ونفس اللون ده بنضع عليه بالأبيض وندي التأثيرات اللي احنا شايفينها الآن. نفس لون المياه الرصاصي الزيتي زودنا بالأبيض وبدأنا ندي تأثيرات وضربات عرضية بهذا الشكل. المنطقة دي هتكون مضيئة، ضربنا ضربات رأسية، وبضربات بعرض الفرشاة تظهر اهتزازات المياه في المنطقة المضيئة. طبعا مناطق مضيئة ومناطق مظللة بالنسبة للمياه. وهنا طبعا صخرة في المياه جارية جدا بشكل عالي، فأحدثت اهتزازات في جريان المياه. تابع معايا التفاصيل دي وكيفية رسمها بشكل سهل بدرجات اللون نفسه اللي هو لون المياه الأساسي. طبعا المياه هنا منحدرة في هذه الجزئية. بننشئ بداية الأمواج بهذا الشكل، وعلى طرف كل ضربة من دول هنضرب بلون مضيء جدا أبيض، فتظهر وكأنها أمواج من بعد أمواج. وده اللي هنشوفه إن شاء الله الآن. هكذا شفت أطراف كل موجة بهذا الشكل، فجسمت هذه الأمواج ونوزعها طبعا، والفرشاة غنية باللون الأبيض. بنوزع كل الإضاءة على كل الأمواج بهذا الشكل، ونرجع لكل جزئية من دول
ونسحب هكذا وندرج الإضاءة بهذا الشكل السريع. شفت الأمواج عاملة إزاي؟ المشهد على بعضه. طبعا هنزود أيضا الإضاءة، كل موجة عملناها بهذا الشكل بنزود الإضاءة اللامعة جدا في قمة كل موجة صغيرة كانت أو كبيرة بهذا الشكل. والإضاءة وبريق المياه بيكون في بعض الأماكن. أما الصخرة دي عملت ظل وراها، وطبعا الشجرة دي من تحت عملت ظل تحتها باللون الزيتي، ولكن بنقلل الأبيض فيه شوية. اللون الزيتي الأساسي اللي عملنا بيه لون المياه بنقلل الأبيض في الأماكن المظللة العميقة، وبنزود الأبيض في الأماكن المضيئة. نتنقل بين عناصر الطبيعة. بنعمل إيه اللي بنعمله؟ بنزود الإضاءة ونزود الظل. الإضاءة في قمم الأشياء والعناصر، والظل في الأماكن العميقة يحدث التباين. هنا بنزود الإضاءة شوية في النباتات في أطرافها العليا، مع الظل اللي وضع في البداية مع الأخضر اللون الوسيط، بتظهر ويظهر معنى التباين لكل أجزاء المنظر وكل عناصر المنظر بهذا الشكل الذي نراه. حتى النباتات الجافة وبعض الفروع الجافة هنا خدت أيضا إضاءة على كل فرع بهذا الشكل لتعطيك عشوائية النباتات الجافة في مثل هذه المشاهد. زودنا الأخضر بشكل أكبر، الإضاءة على الأخضر. شفت الضربات الرأسية دي، وبعد كده بالضربات العرضية. ساعة ما نرجع بالكاميرا وتشوف المشهد على بعضه تبدو المياه وكأنها حقيقية. التفاصيل البعيدة أيضا تفاصيل ضعيفة، كما قلنا كلما ابتعدت العناصر كلما كانت التفاصيل ضعيفة والألوان ضعيفة. في القريب هتكون تفاصيل بشكل كبير شوية. تابع معايا هذه الجزئية. الحرف من أعلى الشاطئ المنجرف ده، وضعنا أماكن الظل العميقة فيه، وحددنا هذه الجزئية اللي طلع بدأ منها الصعود، والجزئية اللي تحت دي المية طلع عليها مياه شفافة شفت الأرضية بالنسبة للشاطئ. بدأنا نضع الظلال، والأماكن الباردة اللي تحت دي خدت اللون السماوي نسبيا مع لو لاحظنا هدينا البني شوية. بنبدأ ندي الملامح، والملامح اللي هي الأضواء والتفاصيل بالأضواء والظلال. أضواء في المناطق المسطحة هكذا، وبنضع كتلة اللون ونبدأ ناخد من اللون ونوزع كتلة اللون أهو، وناخد من اللون ونوزع زي ما وضعنا الأخضر في البداية، زي ما وضعنا التفاصيل البعيدة دي نفس الكلام من اللون البني اللي وضعناه. وبندرج اللون ازاي يعطيك العمق مع بتدريج لوني كي يظهر العمق بشكل واقعي. والإضاءة أيضا بنضعها في القمم وننزل بالتدريج فتظهر معك هذه التفاصيل بهذه السهولة. هنا بنزود العمق شوية بلون بني داكن جدا. طبعا لسه ما وضعناش الطوب والشرب الخفيف وبعض القش أو الفروع الجافة أو النباتات الجافة
مع بعض بنتنقل. طبعا المياه اللي أمامنا دي لسه فيها شغل وتفاصيل. بنتنقل بين العناصر واحدة واحدة، تظهر معنا العناصر بهذا الشكل وبهذه المراحل. وبكرر لكم الفلسفة اللي بنرسم بيها، اللي هي بتسهل عليك جدا. الأول بندي لون مبدئي زي ما احنا شايفين للشجرة كلها، وهنبدأ ناخد تفاصيلها باللون البني بعد ما ندي اللون هكذا. طبعا في تفاصيل، مناطق فيها تعريجات، في مناطق عميقة، مناطق فيها ظل. خلاص هنبدأ نظهر هذه المناطق هكذا. اللي أنا بعمله ده أي حتة أو أي منطقة فيها ظل أو أي منطقة فيها عمق هندي لها الظل بتاعها بهذا الشكل. طبعا هندرج اللون تاني، وهندي أعلى ظل في الأماكن العميقة، وهندي أضواء. ولكن الفلسفة اللي شغالين بيها بندي اللون مبدئي وبنضع عليه بالتفاصيل في كل جزئية، سواء كانت صخرة، سواء كان شاطئ أو مياه أو جذع الشجرة اللي أمامنا. طبعا الجذع الشجرة ده فيه تفاصيل كبيرة جدا وكثيرة جدا، تفاصيل بتبدو لي كرسام في النهاية وكأنها معقدة وصعبة، ولكن بهذه المراحل المنظمة وهذه الخطوات بتصل للي انت عايزه بسهولة. تضع لون مبدئي وتشوف أماكن الظل وتملاها بهذا الشكل، وكل عنصر له ضربات معينة. يعني عنصر الشجرة اللي معانا دي ضربات كلها طويلة. طبعا الجذوع بندي أساس الجذوع برضو بدون ملامح، لون عادي خالص اللي هو لون الوسيط، لون الشجرة الوسيط. وندي الجذوع والفروع وامتدادها يمين وشمال، وبعد قليل نقوم بوضع التفاصيل اللي هي يا فنان، اللي هي ظل وضوء. فلسفة واحدة وكلام واحد ومكرر ليتكرر وليتقرر، ولتدرك قيمة هذه المعلومات التي هي بمثابة قوانين ونواميس لا تتبدل ولا تتغير. كلام واحد بيتكرر معانا وبنكرره لحد ما نصل للي احنا عايزينه، لحد ما نفهم المعلومة وتنفيذها يكون سهل معانا إن شاء الله. أصدقائي الكرام، كل تحية وتقدير لكم اللي معانا لحد الآن. لو في استفادة من هذا العمل وإعجاب بهذا العمل فلا تبخلوا علينا بدعمكم بالإعجاب، وأنتظر تعليقاتكم، وحتى لو كانت انتقادات نتقبل ونتعلم من بعضنا. بارك الله فيكم وحفظكم. وضعنا الظلال بشكل مبدئي. الآن بندرج الظلال ازاي. سيب الظلال دي وتعالى كمل الفروع دي، لأن لها ظلال عشان ندي لها ظلال تاني وهندي لها أضواء تاني. تابعوا معايا. فرع نقطة التقائه بالمياه، والصخرة أيضا خط التقائها بالمياه بتكون الأماكن اللي بيكون فيها جسور الظل اللي بنوزع منها وبننطلق منها. ظل الفرع أو الجذع الممتد ده ظله في المياه هكذا يكون الظل لون مناسب طبعا للون المياه الأصلي اللي هو الزيتي. الظل بيوضع على الأشياء من جنس لونها، على الأخضر بالأخضر، على الرصاصي بالرصاصي، ولكن بيكون درجة يعني أغمق شوية من اللون اللي احنا بنظلل عليه، من جنس اللون اللي احنا بنظلل عليه. طبعا الألوان المبدئية للشجرة أمامنا الآن وضعناها. هنبدأ ندي تفاصيل صغيرة كده هي اللي هتكون مسؤولة عن التباين وإظهار التفاصيل بشكل أكبر وأوضح وبشكل ملفت جدا. إيه اللمسات دي وإيه التفاصيل دي؟ هي أضواء زيادة شوية
في بعض الأماكن وظلال زيادة شوية في بعض الأماكن. وده اللي بنقول عليه دايما سر الجمال. للجمال أسرار، ومن أسرار الجمال في الرسمة اللي معاك ولوحتك إنك بتضع أضواء وظلال، وبترجع في الآخر بتضع أعلى أضواء وأعلى ظلال. وده اللي هنشوفه في اللحظات اللي معانا دي. أعلى أضواء هكذا، طبعا مساحة المياه لو تلاحظ وضعنا أضواء مبدئية وقمنا بتدريجها، والآن بنضع أعلى الأضواء على الإطلاق. وسنشاهد ذلك أيضا في عنصر الشجرة، هنرجع لها الآن بعد الظلال، ولكن بعد ما ندي الفروع الأول. بقية الفروع طالعة بشكل عشوائي زي ما احنا شايفين باللون البني، فروع من فروع بهذا الشكل. طبعا احنا ملاحظين ان الشجرة فيها اضواء وظلال اصلا، وضعنا فيها اضواء وظلال. الان بندرج الظلال. شفت التدريج الظل ده؟ هنرجع له تاني بعد ما نخلص الفرع ده. زودنا ظله من الاصل شوية، والفروع بتطلع بشكل عشوائي. يعني احسن لك انك تشوف شجرة وترسم زيها. شفت الظل؟ بدأنا نضع ظل عالي ازاي في بعض الاماكن ليظهر العمق بشكل واقعي. هكذا وضعنا الظلال ثم درجنا الظلال، يعني تدريج الظل من العمق للخارج في الضوء. والآن في العمق بنضع أعلى ظل الآن، وبندرج الظلال من العمق صعودا للضوء بهذا الشكل. وهنضع الضوء أيضا في الشجرة في الأماكن المرتفعة. تابعوا معايا ولاحظوا. هذا الضوء في الجزئية المرتفعة جدا. طبعا الشجرة واخدة الشكل البامبيه الاسطواني، والاسطوانة بيكون الظل في المنطقة المرتفعة، والجذوع مفتولة بهذا الشكل، ولكن واخدة الإضاءة كلها من ناحية الشمال من أعلى. هكذا هندرج الإضاءة دي تاني وهي ذاهبة ناحية الظلال، وبندرج الظل ناحية الأضواء لنحصل على هذا التدريج الضوئي والظلي الرائع. ونضع أعلى إضاءة في أماكنها. كل ما زودنا الإضاءة شوية وزودنا الظلال شوية في أماكنها بيحدث التباين ويظهر العنصر كما نشاهد. خطوات بسيطة وسهلة لو اتبعتها هتريحك في الرسم، وهتحصل على نتائج رائعة إن شاء الله. دعواتي للجميع بالتوفيق والتيسير. طبعا الشجرة دي هنعمل لها أوراق، ولكن خلونا نخلصها تماما، نخلص فروعها وجذوعها بشكل نهائي.
شفت الإضاءة في أعلى الأماكن إزاي بيحدث التباين في الحال. لون مبدئي للفروع والجذوع، وبعد كده ظلال، وبعد كده أعلى ظلال، ظلال، ودرجنا الظلال، وبعد كده وضعنا أعلى ظلال، ثم بعد ذلك أضواء، وندرج الأضواء، ثم نضع أعلى أضواء. وهي دي فلسفة شغلنا في كل عنصر من العناصر المعاني. هكذا. طبعا في بعض الجذوع سايبينها بظلها الأول، ما خدتش أضواء تماما، زي الجذوع اللي على يمينك دي الأبعد، سايبينها بظلها زي ما هي، لم تتعرض للضوء. طبعا ناحية اليمين بالنسبة للشجرة أيضا لم تتعرض للإضاءة بشكل كبير، وحتى انقسام الشجرة وجذوعها كل جذع لوحده واخد ضوءه وظله لوحده، ودايما الظل على اليمين لأن مصدر الإضاءة من الشمال. حتى لو زودنا الإضاءة في الجزئية اللي تحت دي إضاءة مناسبة خافتة. هكذا ما فيهاش سطوع بشكل عالي. أما هنا السطوع أعلى شوية لأنها طبعا في الإضاءة، ما فيش حاجة في الأعلى أو فوقها تظلل عليها. وتعالوا نرسم الأوراق بشكل سريع بضربات سريعة باللون الزيتي بفرشة منتفشة قديمة، وبعرض الفرشة كده، وبنرسم الأوراق بهذا الشكل الذي نراه. أصدقائي الكرام، كل تحية وتقدير لكم، دعواتي لكم جميعا بالتوفيق والنجاح والسعادة، السعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. وختاما ندعو الله تبارك وتعالى ونسأله من فضله. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. أصدقائي الكرام، بفكركم في الختام بوضع الإعجاب دعما لهذا المجهود، وليستمر العطاء وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم. بنضع اللمسات النهائية، الأضواء الأعلى على الإطلاق، لنختم رحلة اليوم. يا رب نكون استمتعنا بهذه اللحظات. مستني تعليقاتكم الجميلة وتفاعلكم مع هذا الأداء ورأيكم طبعا. ومستني رأيكم في أسلوب التصوير وعرض المعلومة دي، وجاهز تماما ومستعد للنقد البناء. بارك الله فيكم وحفظكم، على أمل لقاء بكم وفيديو جديد ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.